السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كنتمنى تكونوا لاباس في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله في الفيديو هذا غادي نجاوب على بعض الناس اللي كيكتبوا لي في التعاليق، كيقول لك خويا انا فتحت قناة في اليوتيوب ما عرفتش واش نكمل في القناة ديالي ولا نتوقف. سولتهم علاش، قال لك خويا كندخل للتعاليق ديالي كنلقى بزاف ديال الناس انهم كيسبوا فيا في التعاليق، كيسبوا فيا وكيسبوا في الوالدين ديالي، ولكن ما قدرتش انا على داك السبان، ما عرفتش واش نكمل في القناة ديالي في اليوتيوب ولا نتوقف. خويا ولا اختي كنصحك الا كنتي باغي تفتح قناة في اليوتيوب ولا صفحة في فيسبوك ولا في التيك توك، يعني جميع المواقع، خصك اول حاجة تكتبها وهي ان ضروري الناس غادي يدخلوا يسبوك في التعاليق. هادشي الا ما كنتيش باغي تسب في التعاليق غير توقف. وكاينه واحد الطريقة اخرى دايرها اليوتيوب ودايرها بزاف ديال المواقع، تسد يعني خصك انك تسد التعليق، ما يبقى حتى شي واحد انه يعلق عليك. ولكن من الاحسن كنصحك اخويا ولا اختي فتح التعاليق، وكل ما سبوا فيك الناس هذاك ديروا تحفيز ليك انت، كل ما سبوا فيك وعايروا فيك ديروا تحفيز باش يزيد يقويك وتزيد تخدم اكثر واكثر. هذا هو الشيء اللي كان كنصحك انك بلا ما توقف يا اختي، خدموا على القنوات ديالكم. وهذا الشيء راه طبيعي جدا، راه ملي كتكون غادي انت في واحد الطريق راه من طبيعة الحال كيجيو الناس انهم كيهاجموك، راه بزاف ديال الناس انهم كيهاجموك على والو. كاين بعض واحد كيقول لك هذا محتوى تافه، واش تخايل يعني محتوى ديال القران كتلقى بنادم انه داير له dislike. هذا خصك من تما تعرف بان الناس راه كاينه اللي كيبغيو الخير للناس، وكاينه اللي هما هكاك دايرين معجونا انهم يكتبوك كلام سلبي. داكشي علاش كنصحكم الخوت خدموا على القنوات ديالكم، دير صوره مصغرة، خدم على المحتوى ديالك، اللهم انك دير فيديوهات وتحطهم حتى في القناة ديالك ويدخلوا الناس انهم يتفرجوا عندك، وشوية بشوية القناة ديالك تتطور. والحمد لله دائما انني كندير معكم التجديد وكنحط لكم كيفاش انك تحقق 1000 مشترك في القناة ديالك في اليوتيوب، كيفاش انك تحقق 4000 ساعة، كيفاش تفتح قناة في اليوتيوب، كيفاش دير صفحة في فيسبوك، كيفاش تحقق الارباح، كيفاش انك دير صفحة في التيك توك، يعني جميع المواقع وحتى التطبيقات ديال المونتاج كنوريكم الطريقة كيفاش انكم تمونطيو، والشرح دائما كيكون مبسط. والحمد لله دائما داخلين عند الناس نقيين وكيكتبوا تعاليق زوينين وداك الشيء، واخا بعض الناس ضروري كنزوقوا بهم وداك الشيء، كنزوقوا بهم القناة، كيجي شي واحد كيسبك في التعليق، ولكن ماشي مشكل، داك الشيء منو المولاه. هذا هو الشيء اللي كاين. ولا كنتي اخويا ولا اختي اول مرة كتدخل القناة ومازال ما ديرش اشتراك، دير اشتراك وخدم على القناة ديالك. مطولش عليكم، السلام عليكم.